بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهارده عن حسابات ادسنس. ادسنس بيقول لك ان انت لما بتكمل ال 100 دولار اللي هو الدفعه الاولى مثلا ليك او الدفعه الثانيه او اي مبلغ انت بتكمله في الشهر بتعدي ال 100 دولار، انا ببدا انزل لك الفلوس في الحساب، بس لازم تديني حساب مصرفي انزل لك فيه، سواء كان ويسترن اير او سواء كان الحساب البنكي او ببعتها لك بحواله عن طريق شيكات. وطبعا موضوع الشيكات ده موضوع صعب جدا، يا اما بيضيع في الطريق، مش بيضيع يعني، اما مثلا بياخد وقت في الطريق، يا اما مثلا الجواب قبل ما يوصل يجي يسلمه لك ما يلاقكش، او مثلا الحساب الرقم يكون فيه رقم مثلا غلط في المنزل يجي يعني بيحصل فيه كده شويه لخبطه ساعات ما بتكونش متوقعه اصلا. فاحسن حاجه اضمن حاجه الفلوس تنزل لك في البنك تروح تقبضها، او تنزل لك في ويسترن اير، وده النظام القديم مش النظام الجديد. ازاي بنعمل الكلام ده كله؟ احنا اول حاجه بندخل على حاجه في جوجل كده اسمها الحساب ادسنس، وبنقول ان احنا عايزين ندخل على حسابنا في ادسنس. بيقول لي طب بتسجل الدخول، انا اصلا مسجل الدخول، ويبدا هو يدخل على حسابي ويقول لي انت دلوقتي حسابك دلوقتي تمام مثلا قرب يكمل مثلا 100 دولار. طيب انا دلوقتي انزل لك الفلوس عليه، هل انت عندك حساب؟ هقول له لا، انا هاجي هنا عند الدفعات واقول له لا انا هضغط على الدفعات عشان تديني يعني خانات كده معينه عايز اكتب فيها اسمي ورقم الحساب. وهم غيروا النظام، عملوا حاجه بدل رقم الحساب في حساب بنكي بيتكتب تحت بعد السويفت كود، هنشوفه دلوقتي. دلوقتي هو بيديني بيقول لي تستلم الدفعات اذا كان بيساوي اكتر من 100. تمام. طريقه الحصول على الدفعات، طبعا الخانه دي فاضيه. زمان كان بتلاقي فيها مثلا ايه ويسترن اير مثلا، بتلاقي الناس اللي هي شغاله كان على النظام القديم يعني. حلو الكلام. وانا عشان على النظام القديم ممكن اشتغل عليه، بس انا يعني ايه بفضل الحساب بنكي افضل. اضافه طريقه الدفع هي دي الحاجه اللي هو عايز يقول لي اضغط عليها، عشان عن طريقها اللي هي ديت اداره طريقه الدفع دي اللي هي عن طريقها انا هديك بيانات معينه او خانات معينه بفتحها لك وانت بتبدا تجيبها لي ايه الحساب. نبدا بنشوف هنا. بيقول لي انت عايز هنا اضافه تفصيل التحويل الالكتروني، تمام، ولا انت عايز هنا نظام شيكات؟ طبعا انا مش عايز نظام شيكات وعايز نظام تحويل الكتروني. هيجي يقول لي طيب اكتب لي هنا اسمك اللي موجود. هاجي اقول له مثلا هاني مثلا، واكتب له بقيه الاسم طبعا. تمام. استخدم انجليزي طبعا، البيانات لازم كلها تكون انجليزي يا جماعه، مفيش حاجه اسمها عربي. تمام. هاني يجي يقول لي مثلا طب الاسم في المصرفي برضو، باجي اقول له بس انا اكتب له الاسم طبعا بالكامل الرباعي او الثلاثي اللي مكتوب على الكارت او في الحساب عندهم. بيجي يقول لي اكتب المصرف هنا مثلا، باجي اقول له مثلا ايه البنك الاهلي مثلا، البنك الاهلي مثلا كذا. تمام. اكتب له اي حاجه مش مهم ايه اللي بيتكتب. تمام. طبعا مش عايز اعمل حاجه غلط كده اهو. تمام. بيقول لي طيب عايز يقول لك هنا طب انا عايز هنا رقم السويفت كود. طيب السويفت بنك هنا، السويفت بنك او بيطلقوا عليه السويفت كود، ده بنجيبه منين؟ من الفرع بتاع البنك او من الفرع او من البنك الرئيسي. طب ولا كده ولا كده، بتعمل ايه؟ بتروح على جوجل بتكتب له تقول له انا عايز السويفت كود بتاعي، مش بتاعك انت، بتاع البنك دوت. يجي يقول لك طيب ماشي. يعني مثلا هنا لما دوسنا هنا اهو، تمام، انا عايز ادخل هنا مثلا على ايه الفرع ايه او الرئيس بتاع البنك الاهلي. كتبت هنا السويفت كود البنك الاهلي في جوجل. تمام. قال لي طب انت عايز المصرف الرئيسي اللي هو ده. خدوا بالكم مصرف الرئيسي بصوا عاملين ازاي، شايفين اخره اكس او جي اكس، واخدين بالكم جي اكس. طب بالنسبه للفرعي مثلا حاجه فرعي زي الفرع بني سويف هتلاقي 504. طب بالنسبه للدهليه 450. طيب ايه كمان؟ طب تعالى نشوف مثلا بالنسبه مثلا للفروع الثانيه، انا وريتكم ان هو اخره ايه اخره جي اكس. تعال نشوف بقى هنا لما نبدا ننزل هنا كده، يقول لك ان انا عايز فرع جسر السويس مثلا، هو اخره قلنا جي سي اكس وبين 3 ارقام اللي هو ده. تعال نشوف ده اخره 127. الثلاث ارقام دول اللي هم بتوع الفرع. يعني البنك الاهلي تمام اللي هو الادسنس هيحول لك عليه اللي هو ايه اللي هو دوت اللي انت الرقم اللي انت شايفه ده اللي هو ان بي اي جي سي اكس، هو ده اللي هيحول لك عليه، ده الرئيسي. وهيتاخد منك في حدود 4 دولار ونص في الحدود دي. طيب امتى هياخد منك فوق المبلغ ده 20 دولار؟ لو انت ضفت له ال 127 دي، يبقى انت هنا ما ينفعش تضيف ال 127 دي في الحساب. ليه؟ لان انت الفلوس هتتحول على الفرع الرئيسي، والفرع الرئيسي لما الفلوس بتكون اصلا موجوده فيه هو بيحطها، لان كل الشبكات يعني انا رحت اي مكان في البنك الاهلي في اي حته هحط المبلغ ده.
يعني انا عايز احط مبلغ، مثلا انا ساكن مثلا في الزمالك مثلا، ورحت مصر الجديده حطيت فلوس، ما اقدر اسحبها من الزمالك بسهوله، يعني مفيش مشكله في الموضوع ده. فاخر 3 ارقام دول هو اللي احنا هنستغنى عنه، مش هنكتبهم. طيب هنروح هنا ناخد السوفت كود اللي انت شايفينه ده، تمام كده، ومش هناخد ال3 ارقام اللي احنا قايلين عليهم، وهنبدا نحطهم في الحساب اللي هو طالبه. هاجي هنا في الحساب اللي هو طالبه ده، واجي اقول له حاضر، ادي السويفت كود او السوفت بنك، تمام، واكتب هنا، وده موجود عادي متاح على النت عادي. واوعى نكتب ال3 ارقام عشان ما تخصمش مننا اللي هو ثمن التحويل للفرع. ليه؟ ده اسمه فرع التخصيص، وطالما تم تخصيص حاجه ليك مخصوص، تمام، اصل هو مش هيتنقل بتاكس ولا هيتنقل بحاجه، ده الكتروني يعني، تمام، طبعا حاجه مخصوص ليك، فلازم يخصم المبلغ دوت. طب بيقول لك هنا بقى رقم الحساب بصيغه IBAN، ودي بقى اللي لا يمكن تعرف تجيبها الا من البنك اللي انت تابعه، اللي انت فاتح حساب فيه، واللي انت هتقبض منه. فالرقم ده بيكون عباره عن كام رقم؟ 29 رقم. 29 رقم ده حروف على ارقام، محدش بيعرفه ولا بياخده غير بالبطاقه وصاحب الحساب نفسه. بتكتب هنا رقم حساب IBAN، وبتبدا تكتبه هنا، بتعيد هنا، وبتيجي هنا بتعمل ضبط كطريقه اساسيه. ليه ضبطه كطريقه اساسيه؟ لان احنا قبل كده كان هنا في علامه هنا اللي هو بتاع السنير، اللي هو حساب تاني. هتخلي يقول لك هنا اخليها غير محدد ولا اخليها غير ولا اخلي ده، اخلي مين الحساب؟ يعني بخلي ده غير محدد ولا اساسي؟ تعال نرجع كده مثلا هنا، لو رجعنا هنا هنلاقي مثلا كان في خانه هنا سوداء يكتب لك تحتها يعني في حسابين، حساب على اليمين الكتروني وحساب على الشمال. انت هتقول له طب، يقول لك انت عايز مين فيهم يعني؟ حلو اهو، عايز الحساب ده، يقول لك اضافه طريقه دفع هنا اللي احنا عملناها. طب لو كان هنا في ويسترن اير مثلا عن زميلنا مثلا، او في مثلا حساب بنكي، يجي يقول لك طيب هتعمل ده محدد ولا مسؤول ولا رئيسي، ولا دوت لا يكون رئيسي الحساب الثاني اللي هو يضيفه لك. فانت هنا هي دي بقى اللخبطه اللي بتحصل. لا انت تقول له لا، ولا كده ولا كده، انا اعمل حسابها واحد ومش هعمل اكتر من كده. طيب بنيجي هنا بنقول له ضبط، ما يكونش دي متعلم عليه، انا بعلم عليها، اقول له ضبط كطريقه اساسيه، هي دي الطريقه. واجي اقول له حفظ المعلومات، بيحفظ المعلومات. بيجي بعد كده يقول لك يبعت لك هنا، هو المفترض ان هو ساعات يبعت لك ساعات بعد ما بياخد هنا، خلي بالك هنا 29 رقم، وهنا بيكون 8 ارقام، وفي 3 احنا ما بنضيفهمش. ودي معلومه مهمه يعني لسه نازله، لان قبل كده النظام القديم كان بيقول لك رقم الحساب بس، لكن الجديد بتاع الكلام ده ان هو بيعوز هنا IBAN. طيب ساعات بعض البلاد كده يبعت لها مثلا يبعت لها مثلا دفعه تاكيديه مبلغ دولار اي حاجه، الكلام ده كله ساعات بعض البلاد، مش احنا يعني، مصر ودول كتير جدا ما بيبعتلهاش الكلام دوت، لكن بعض البلاد هو اللي بيبعت لها الكلام ده كنوع من انواع التاكيد. وفي بلاد تانية ما بتبعتش الكلام ده. اخر حاجه عايز اقولها بقى في الموضوع ده، ان لو انت كتبت حاجه غلط، مثلا فرضا حاجه عدت غلط او حصل اي حاجه مش متوقعه، المبلغ ده بيروح فين؟ بيرجع اساس تاني، انت بتلاقي اصلا اختفى من الحساب تماما. لما بتحولك بتختفي خلاص من الحساب لانه اتحول، تمام. طيب بعد كده بتلاقيه رجع تاني، بتعرف ان في مشكله عندك انت، يعني بتسال في البنك يقول لك لسه ما جاش لسه ما جاش لسه ما جاش. طب انت يعني المفروض يوم 21 المبلغ يكون اتحول، تمام، يوم 11، تمام، ان انت بتبص كده بتلاقي المبلغ مثلا خلاص مشي من عندك انت. طب انت بتلاقي الرقم مشي بس ما وصلكش، بتبص بعد كده بعد 5 ايام 6 ايام كده بتبص تلاقي رجع تاني، بتعرف في مشكله عندك انت. فلازم تدخل تصلح الدنيا دي كلها، وتبدا تشوف تتصل بالبنك او تروح البنك تاخد البيانات من اول وجديد، عشان يكون في غلطه عندك انت. ده لمينا كده كل الموضوع باختصار شديد. ولو عجبكم الفيديو زي ما بنقدم لكم معلومه مهمه، حاولوا تشيروا الفيديو عشان الناس كلها تستفيد منه، وهتعملوا لنا لايك. كل سنه وانتم طيبين، وشكرا لكم وربنا يوفقكم.